اشترينا التربة والجامع، بنيناه وفلشنا الوطن والدين، بعناه وحفظنا آية الكرسي على الغيب، وعلى الكرسي قعدنا وما حفظنا رسالة كل رجال الدين. إيش ما تسمن عمايمكم اشوف اطفال ضعفانين، إيش ما تكثر جوامعكم يقل الدين. يا ابو عمامه، يا ابو عمامه، تعلمني الوضوء شلون، وش وقت الهلال يصير، اعرف لهن خواتي وام جوعانات، قل شلون اشبعهن. علمني اثور، علمني اثور على الظلم والجور، الصلاة والصوم حافظهن. يا ابو عمامه تعالوا وخل اسولفهن. الدينار العراقي شرف التومان، ترى بغداد تسوى 18 طهران، وتسوى السعودية، وكائنا من كان جياع الشعب لا تنامين. هذا الدين مستورد و expired، ترى دين السياسيين.